Yo, what's up tout le monde? مرحبا بكم الناس الكل، c'est Draco and welcome to another motherfucker video, man. Welcome Becky to the Hello. اخر مرة جيت هنا وقت إيه؟ 2001. 2001. وانت عم ناول. وقت عم ناول وقتها باك انت نفكر. بديت تفدلك، انا قلتها لك. وزلت باك. شوفوا بيكي كيفاش وليت وكيفاش وليت معاكم. بيكي. عرفتك. So welcome l'épisode هذا. L'épisode هذا باش نعملوا challenge ريتو على اليوتيوب قبل، خدموا يوتيوبر فرنساوي اسمه ماكسيم، يظل كان صدقني ربي، اسمه logo challenge. ال concept يتمثل في انه شنو؟ تاخذ لوجو نتاع ماركة ولا brand ولا اي حاجة معروفه، تعمل له شوية فوتوشوب وفازيت وتطلع انه ال brand صحيحه، الماركة صحيحه مش صحيحه. و vu que بلقيس ناقصه قد إيه؟ قلت لي 4.5، 2.5. ناقصة 2. ناقصه 2 في عينها. شوفوا دقة الملاحظة نتاعي، est-ce que باش نغلط؟ ساكنة. في جرانا نايم. ياك. فهمت عليك. شوفوا دقة الملاحظة نتاعي، donc normalement les logos هذوما معروفين، تاع حاجات معروفة نشوفهم كل يوم. Est-ce que باش نفكرهم ولا ليه؟ ولا Mandela effect ولا عرفتها؟ عرفتها. اي. انا صحيح logo Zara هذا، هذه ولا هذه؟ By the way انا بيدي ما نعرفش انا مصحح من الغلطين، so انا مش في بالي فما فرق كبير. ليه قوتها انك تبدل حاجة صغيرة وانك تطلع عنهم منهم ما فرق كبير باش تحلب كمان. شو استنى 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 استنى. باش تركز. هذا ولا هذيك؟ انا خشين ولا جويد؟ انت يا ادري خشين. انا نقول جويد، حتى نقول جويد. جويد yes. انا télécom به تت هذا والا هذا؟ ليه فيهش ليه الاخر؟ انا نقول له لين خاطر هذا منظم، هما عاملين arc-en-ciel. Graphic designer فازيت. صح. Voilà 2-2. هذه ظاهرة. ظاهرة حتى نطلع معاك. ليه؟ انا كهوش مدخلك. What the fuck. اسمع هو يعرفهم بس. والله لا نعرفهم اقسم بالله. ال PC نتاعك موجودين. يا لور والله اول مرة نحلهم الدوسيات. باهي حتى في ال challenge اللي صورناه وتعمناه وكذبت. والله ليه؟ باهي. انا هو. باهي. نتاع الفيديو نتاع ال whisper challenge. اي توطي تحط ال casque. والله ليه؟ يوطي الاغنية. برسمكم تلقاو ال link تاع الفيديو في ال description. والله نسمع فيها عتبة، سمعتها حاجة اخرى من الاخر معناها. عتبة. عبله. انا سمعتها حاجة اخرى ورسمها. Top Shit. انا منهم صحيح. حبش فيهم ال connexion تاعي Topnet. Top Shit. انا ال connexion انا كل شهر نخلص فاتورة. انا نعرف. Du coup الازرق اللي من فوق. Sûr زيد ثبت. والله معناتها الازرق هذا. حتى انا نقول الازرق هذاك. لا oui والله يعني نفكر مازلت ما غلطت حتى غلطه. 3 جايبه 3 تاع ال dentifrice ات. شوفوك انا هذا ولا هذا. عذيب لي ذا. شنو صغرت في خط؟ اي صغرت في خط. Est-ce que الخط هذاك عجي ولا عجي؟ باهي dentifrice ماهوش signal. De un de deux ماهيش مزيانه باش يعملوها قصيرة، ماهيش logique حتى تعرف اش تقف في وسط ال N. Du coup نكملوها على الأ. انا je vois. انا نقول ترى فوق الجي هكا. الاولى الثانية بالطول كما قلت انت c'est plus joli. ازن هذه. اما معوجة ال I ولا هو كيك؟ لا نفسها ال I. انا نقول الثانية الوحدة طويلة. حتى انا. صحيحه. اخرت graphic designer. 4-4. اخرت graphic designer. ما خليتني نغسل داري مني. ايه ما ريتش روحك وين كنت باش ريتها. باهي شيل. شيل. شنيا صار اصلا. ونعرف باش تعرف فقراء متعودني. انا صحيح. خيط بازل هذه باز هذه. علاش؟ خيط تتوتر الاعصاب. هذه زوز يوتروا الاعصاب. هذه مألوفة، هذه الاحمر براني. درا وين ريتها؟ مألوفة. ها قلت لي شيل. اي وين موجود شيل؟ شيل تاع شنو؟ تاع l'essence. مش يصير وانا بتاع العجيلي. تاع العجيلي تاع المازوت شيل. مش l'essence. فما فرق. مازوت وحده l'essence وحده. OK. اي صحيحه والله. تقولي بترونتينات بلقيس في العمر. OK نعمل كرهبه تولي sponsor بتاعك. تجيبها لنا عاد انت sponsor شيلا. اباي شيلا كنت فرجت في الفيديو عطيونا بنوات essence اما عندناش كرابر. نخسر 4. باهي c'est bon. فما سامسونج هذه. فما سامسونج هذه. انا صحيح. سامسونج هذه. الفازة نتاع هذيك تنجم تجي زاد. ماهمش عاملينها. سامسونج ولا سامسونج؟ ليه عاد حيلة fausse كلام. تليفوني يسوني، تليفوني. تليفونك يسوني ليه عاد؟ تليفوني حطيته. ليه؟ انا صحيح. باهي سامسونج هذه ماهيش logique. سامسونج باهي هذه بعد معناها سامسونج بالآ. باهي سامسونج بالآ مش سامسونج. سامسونج تصور تطلع بالعكس. ياسر ساهلين ولا انا ياسر ذكية. هذه بالرسمي بورش. اسمع انا كل يوم نراو فيها برجولة. انا fan ب 911. ورينا ترى. ايوه بلي شنو الفرق؟ les couleurs، les couleurs. تبدا بالاكحل ولا تبدا بالاحمر؟ اي بالرسمي. انت تعرفها والله؟ لا بس يعرف. اما انا عندي بسكليت. تبدا بالاكحل ولا بالاحمر؟ انا قلت تبدا بالاكحل. انا بالاحمر. تخلفنا لاول مرة. بس يعرفها والله. لا ما تنجمش تركز. انت قلت انا تبدا بالاكحل. انت قلت بالاحمر. انت قلت احمر. ذاك فيديو تشهد عيني عينك. اكحل وانت احمر بس. ايه والله يعرفها والله غشيش. دار بورش كنت فرقت فينا هكا. غلطت كاش في البورش. اصلا مش جوي البورش. شنو جاوك سما؟ انا اجيرة برسمي. بي ام لا. لا اريدو هذايا. ليه نعرف هذيا والله نعرفها. حتى نعرفها راجل. على خاطر هكا هذه صحيح. هذه معناتها فارغة منا ومنا. تبدا معبيه ولا تبدا فارغة؟ انا هذه donc انت قول لك اريدو par hasard. ليه مش هذيك. ايش بيك؟ شايفه ما اريدو خاطر فماش. لا اللوجو لا مش هكاك. اي قول لهم عاد كنت تتفرجوا فينا اريدو اعطينا بيسيت بلاش. بيسيت بيسيت بيسيت. انا اقول له لين برسمي. لا الثاني. قداش ما عندوش راي. سبحان الله. انا هذه بس sûr حطينا الثاني بس. voilà كلامي صحيح. تعرف علاش؟ خاطر هي الجملة هكا اريدو فهمت؟ اريدو فهمت. هذوما juste بداية فارغة ونهاية فهمت. هذا هي الكلمة فرقوها على ثلاثة. هذه بالرسمي مش باش. شنو اولا هذا؟ تعرفش اولا؟ منو اولا؟ نعرفها الفازة اولا اوي ليبيا. ايه لازم حاجات ما تجيش على بالك. شو نجيب لك لوغوات تعرفهم؟ ولا اوي ليبيا بدل اسمه ولا اولا اللي من الاخر اللي من الوسط هذا معناها. نمس orangé لبرا قلت العصا orangé الداخل خيرا. داخل تبع برا البرا vas-y ترى. انا والله صح عملتهم كل صح كاش البورش خاطر ماني قلت لكم الجوي البورش. باهي باهي خضراء على اليمين وعلى انا نقول خضراء ترى الاخرى باهي. انا هي الخضراء الداخل ولا برا؟ برا خاطر شو هذيا ربيع افلاطون تاع جرافيك بعد صيف بعد خريف نعمل واحدة زرقاء صيف orangé. ليه ربيع اي صيف خريف. خريف اصفر. رسمي هي كيكة ولا انت ام جي كنتكم تفرجوا فينا. انا يمشي اختار. خضرة الداخل البر. voilà قلت لك باز ربيع خريف زعما كيكة مش ما عندها حتى علاقة خاطر Magasin Général. اي خاطر يخدم 24 24. اوه كانون ما يغلى عليك شيء. هذه ليه عاد؟ شوف فما des objectifs هنا قاعد ترى في الكاميرا en plus. ليه عاد؟ ايش نعمل؟ ماك ناقصه خمسة ما تراش. باهي هذه المعوز قلت من الاول المعوزه. ليه عاد؟ في بالكم قاعد يشوف فيهم صح ولا غالطين غشيش؟ والله ليه؟ ليه معوزه؟ بعد ما ريتها. شو عملت في اللوحة نتاعك الجديد الكتاب تاعك الجديد؟ كاني جبت في بالكم ما عطاتنيش كتاب. الناس كل خذوا كتاب. شنو هو تعبي وش قداه كتابك؟ 22000. تصورني انا مع نحط 22 دينار في كتاب بلقيس لكل جيران ونصايب ملاوي شبار ولا هنا ونمشي نشري كتاب 22 دينار. انا ملاوي ب 22 22 نقعد نفطر نتعشى جمعتين. عنده ملاوي double escalope و sauce mexicaine وامك حورية والله. est-ce que فما tournée اخرى باش تعملها فروجيت باور ولا حاجة؟ بدو اسمها فروجيت tour deux. عملنا tournée صغيرون بينات juste مستير وتونس خاطر تونس العاصمة quoi. ومستير خاطر ملا نحبها. prétexte. ريت قداش des excuses. اي علاش هذا اسمه مش تظاهرات جهويات. تظاهرات. جهويات. gonna hate انا anyways. باش نهيتيك علاش شنو؟ انت علاش سوسة مستير؟ علاش مش خاطر مستير اول باهي بلاصه. تونس OK تفهمنا فيه، نحن كنا في تونس اكبر community في تونس OK. انت كنت باش تعمل تونس مستير صفاقس. خاطر مستير اول بلاصة بديت فيها، اول événement عملته tant que youtubeuse في مستير، donc هكا نحبها على الاخر. انا Insanity Star. Oui كله عنده relation بالفيديو. وقتها خسرت في challenge وكليت عظمه حارمه، عظمه نيه plutôt مش حارمه. اي نية تحبني نموت. انه باش نعمل هكا des mini dédicaces، genre كي باش نحط في مكتبه معينة في صفاقس هذا؟ في البلاصة الكل. 24 سوسة. ولاية ولا؟ مش هكا الدرجة quand même. باش تختار ولايات معناتها أي، الكبار أي. باش تعمل فيهم لا مش حتى الكبار، معناها انت ولا statistiques اللي تبعوا فيا، خاطر فما سوسة وصفاقس، صفاقس الثانية. ديما les statistiques صفاقس الثانيه، voilà ديما تونس صفاقس سوسة ولا تونس صفاقس مستير. ديما راهو partout عند الناس الكل ديما تلقى تونس صفاقس، صفاقس ديما بالك الثانيه. ال population صفاقس خاطر برشا ما ما نعرفش. نعرفش. anyways كل شيء تلقاه في page ال compte انستغرام تاع فروجيت. مش كتبت على compte ك؟ نحب على compte انستغرام فروجيت، مش نحب على compte، مش نحب حاجة اخرى، يعني نحكي لكم على حبه، نحكي لكم على شعري، على ضويف، على فهمت، اما الكتابة كهو كان طلعت لي حبه فروجيت باور، مش فروجيت باور، كتابك شو اسمه déjà؟ والله ما نعرفش اسمه بالرسمي شو اسمه؟ تعرفش اسمه فروجيت. كهو. ايه تحب اسمه مان. وين نعرف؟ باهي est-ce que باش تعمل فروجيت V2 ولا لا؟ ال volume 1 اللي خرج تو في les deux événements اسمه كيفاش سميوه هذيك كي استنى استنى. tome لي اسكت، كيف اسمه؟ avant-première. trailer تاع اي. صار مازالت القصة هي قصه، هي اصلا اخر page مكتوب فيها to be continued. Voilà ما نعرفش خاطر ما عطاتنيش كتاب. Donc بما انه juste avant-première خاطر خرج في les deux événements هذوما، معناها اللي خذاو تو هما فما 1000 خرجوا. اللي خرجوا هذوك ما بعت 1000 déjà. اي في les deux événements اللي باش يخرجوا بعد هذوك ما lancement. اي ليه في l'événement تبيعوا ب 25. علاش عملت لي سومت معناتها؟ لا ما في l'événement خاطر événement معناها جبنا des performances، غاده، ايمان، رحاب، فما des danseurs. Calculatrice نور ولا او 46. So voilà هنا وصلنا اخر الفيديو يا جماعه، j'espère عجبتكم. حطوا لي في les commentaires شكون ربح bien sûr، فهمتني ولا؟ فرقعوا ال like button، نعملوا طلع على الفرقات باور باش تهبط هكا برشا tome جديد، قاعد نغزر لك en fait غاديك. So voilà فرقعوا ال subscribe button، عملوا طلع على chaîne يوتيوب تاع بيكي وال compte انستغرام تاعها، عندها حاجات ياسر intéressantes في story، franchement حاجات مش normales. نتمنيك. Voilà subscribe guys and see you next video. Bye bye. Bye. Bye.